عالسلامة ومرحبا بك. برنامجنا اليوم باش نحكيو عك الوضعية اللي صار في الفيسبوك المدة هذه الكل. تبعونا بعد الومضة الإشهارية هذه. سيداتي أنساتي سادتي، بعد النظر في تلك الرخويات أو ما نقصد به المراوب، أشباه الرجال وأشباه الإناث اللي قلدونا في القور وعاملين فيها مقطاطس ومزيانين، عرفتوهم ولا؟ اكل يعملوا فيديو يبداو هكا. يحط في يديه بعض الكريمة السحرية اللي هي في توكس توكس بوكس توكس، يولي يعمل هكا. واو، انا نفتق بالزين، انا نهبل، واو beautiful face. ما خيب وجوهكم يا عفش، تيجي تطلعوا للسماء تبقوا عفش يا رخوي يا صبايحي يا عفش. ضبوتك عامله فيه لحية ولعبت لي فيها قطور. تدوش تدوشي دوشي تدوشي لعنتك الان. ولا الاخر يحط صاحبه بجنبه ويبدو الزوز كي وجهه كي مخنتب بالقواش وبالفتر والسني عاملهم باللكحل ويبدا كيك ومكواعف. تيزرق موف انت من اللول، تيزرق موف، تتفو على خي، تفو تفو. ستيلها كل 11 ولعبت لي فيها مزيانه مزيانه علي انا، انت مرتي انا يا خايبين. ليه؟ واللي يجيك اغرب، اللي يجيك يكونسيك يبارتاجيو في الفيديوهات تاع القوره، تفهم فيا ولا؟ ويجوا يحبوا يقلدوهم، يعملوا الثلج عملنا الثلج، عملوا المكياج عملنا مكياج. يا ترى ما رجعين نحطوا خريه في الصحن وبالمغرفه نندهوا الناس كلها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.